مجهول الهوية اللي دخل مجلس التأسيسي يعوض النائب. والله غريبة والله. تو ما تقلقتوش معناها من واحد طولو بطلطولو داخل مجلس التأسيسي يعوض في نائب وما فطن بيه حتى حد، وحتى حد ما عرفوا شكون، وتقلقتوا مني انا كي ضحكت. والله غريبة في هالبلاد. ليه؟ ومعناها والاخطر من انه تقلقوا، معناها كي انا ضحكت ردوني للاخر، قال ذي لازم نعديوها تحليل، ce qui paraît متكيفه ولا مشاربه ولا شنو حكايتها. معناها حالتنا خطيره double. لا يزي ما تهتموش الحاجات المهمة وتتفهوها وتزيدوا تتهموا العباد. باهي، OK، سامحوني، OK، je suis désolée، انا غلطه، ما عادش باش نضحك، اما ما عادش باش نضحك كان بنهار الاربعاء اكا هاو. Je dis bien نهار الاربعاء. Got it.